حياكم الله. اليوم قناة هلا كرخ متواجدة بأقدم مقهى عراقية، مقهى العاني سابقا. نعم. وحاليا قهوة عرب. قهوة عرب. ايش قد عمر هاي المقهى؟ 65 سنة يعني عمرها. من الرواد اللي يلتقون بقهوة عرب؟ سابقا شخصيات العراق. نعم. مثل منذر الشاوي، مدراء عامين، كل شخصيات العراق التقوا بهاي القهوة التراثية القديمة. زين، استاذنا العزيز، هاي المقهى بشهر رمضان واحنا مقبلين على شهر رمضان المبارك. نعم. شنو البطولات، الامسيات اللي تقام بهاي المقهى؟ مثل المحابس، امسيات اربعة بغدادية، من قبيل اي شيء يحلي قديم ربان يحيي هاي القهوة عرب. من يا ساعة الصبح تقعدون بهاي المقهى؟ من 6 صباحا ل1 صباحا. من 6 صباحا الى 1؟ 1 صباحا. وظهرا قصدك؟ لا، صباحا، صباحا 12، 1 صباحا. ها. اي، 1 بالليل. ها. صباحا إي. زين، اغرب شخصية هنا التقت، يعني مو عراقية، من يا دولة؟ ايطاليا، فرنسا، لحد الروس، خبراء تايلاند، يعني حتى عندنا الصور وياهن الكلش، يعني اغلب من 20 دولة يلتقون قهوة عرب. يعني هذا المقهى اليوم هذا مقهى فلكلور، مقهى تراث. قناة هلا كرخ صورت هاي الاجواء البغدادية، هاي الاجواء الجميلة، جميلة كانت وما زالت. الف شكر لك. اخ عزيز، اخ عزيز، انا اشكركم.